والله عيب. طبعا احلى جلسه واحلى مكان. الان جابوا لنا ايش يسمونه ابو عباس هذا؟ هذا آش، يسمونه آش. آش ايراني، وايضا الحين هذا بيذنجان وعليه دهن حر طبعا، خبز فلفل، وخلي ياكلون ما طول عمهم. طيب. مو تاخذ العصا هاي وتروح، ترى هاي انا اللي شغل بيها هواية. طبعا حسين جاب لنا باقله. بالعافية. نوع جيد حقيقة. ابو عباس يحب الطعام المجاني حقيقة. فراغ مجانا. اي والله. ها، والجو خرافي يا جماعة الخير. جروبات عمو امير الان داخل ماسوله، ويوم جديد وان شاء الله صعود يا جماعة الخير. وهذا الجروب وبخدمتكم. ها قمت تدفع بالحجيه؟ يلا يلا ادفع ادفع. وشباب الجروب الحلوين الحبابين. علم عمو امير، علم. بماسوله. علم عمو امير. حقيقة. اصدقاء، يعني عمو امير يعني واحد عراق. أشكرك. فنادق عمي والله فنادق. نجف والله، مو نجف، نجف لو عراق. عراق نجف. واحد ديوانيه بغداد. نجف، واحد مشخاب. اي احلى شاب بالمشخاب. ها. فنادق درجه اولى حقيقة. اي. بدون مجاملة ومو قدامنا. اي كله فول، احنا شغلنا صراحة والله وتعبانين بيه. رشت درجه اولى، قوم زيتون. اللي راح باكر تروحون لهم. على شارع الرضا. اي والله. عمي هنا شنو؟ فول فول. ها حجي شنو الوضع الامور؟ احسنت احسنت بعد قلبي. ويا عم امير كل شيء لا تحير. لا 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 اكيد ما تحير. طبعا احنا بقرية ماسوله يا جماعة الخير، رايحين للشلال وحالنا ان شاء الله افضل حال. ها وصورتك تظل الدلال تظل بالبال بالبال. اويلي. جروبات عمو امير داخل ماسوله يا جماعة الخير، والاجواء الفول حقيقة والرهيبه، وربنا يحفظكم. طبعا احنا هذا الموسم اللي هو موسم 2023 واحد من افضل المواسم يا جماعة الخير، اللي بيه سوينا تحديث على البرنامج بالكامل. اللي حاب يجي مع عمو امير وجروبات عمو امير رحله الاصدقاء الدولية، بغداد، نجف، كوت، حله، عمارة، ديوانيه، في اي مكان، سماوه، ناصريه، بخدمتكم. واحنا خدام وليس حكام. ذولا جروبنا الغاليين، وبعد عندنا جروب هناك بعدهم جاي يمشون على كيف. ها حسن شلونه؟ الله يسلمك. قالانه. وينك؟ بس قول قالانه. بس قالانه. ها؟ شوف خدمتكم وربنا يحفظكم. اي لا بخدمتكم. اي شلون الجو؟ تمام برد. لا صدق والله برد. بردتوا ولا لا؟ ايه يا اخوان بالصيف لبسوا الشتوي، وبما فيهم عمو امير هم لبس الشتوي. طبعا واحلى قهوة بقرية ماسوله، صفاء ابن الناصريه اكيد عزم الجماعة، بس انا ما راح اخليه يدفع. لا مو بكيفك. لا ما يصير والله، والله ما يصير، على حساب عمكم ما يصير. انتم شنو رايكم؟ احنا راينا من راي المجموعة. والله ما يصير، ما ودي يعني تكسرون شيء. ذولا هنا وخدام وليس حكام. فول الاجواء، راقي جو كلش. طبعا بيها قد سولفت لكم عن تحت شعار خلي ياكلون ما طول عمهم طيب. جبنا ال group اللي هنا، بس من عندهم راحوا واكلوا وراحوا، والولد هنا خلي ياكلون كباب عراقي تكه، ما مخلي شيء، هذا مخلي بس العظام. وعلي بن ابي طالب كل شيء ماكو ولا الوان. والسيد هنا الحلاوي، خوالنا الاعزاء، وحج احمد. شلونك حج احمد؟ حج احمد كله سفري ما يقدر بيبسي بعد. ها؟ وهنا خلي ياكلون ما طول عمهم طيب. هاي الطماطه، هاي هسه طماطه تكه جاي يسووا لكم هسه ثواني. وهذا عمو امير هنا، وهنا العزيز حبيبي. والمطعم شوف هاي على شكل قلب مسوينها تحت شعار خلي ياكلون. انا هم سويت بعد صيخين هناك. يا الله، بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا فلفل، ملح، شاي. اسمه شي؟ پوره سیب زمینی. بورك يعني على طريقتهم. بيضة واحدة تكفي لطعام رجل بالغ. جبن درجة أولى، جبن أيضا درجة أولى، زعتر يخلون عليه، جبن آخر، عسل، مربى نوعين بالجزر وبالتين. وأيضا تجي لهنا تلتقط لك بوري من هذا الحلوات على مود الشاي، تاخذ ماعون منه وصينية. وهنا هاي شوربة كلش طيبة الصراحة. وهنا يا جماعة الخير نقانق اق تمام. وهاي المسافرة الحبابة تقول لي افتح خله اخذ. وهاي شوفوا. شنو هاي؟ وينها؟ والله ما اعرف اسماء هنا نعمتي خبز والله. هاي معكروني يسموها مو؟ اي طماطة. وعندكم شربت ايضا نوعين، وخلي ياكلون ما طول عمهم طيب. طبعا بغابة سيسنقال مع الناس الطيبين. هلا عمو امير. بعد قلبي انت، خلي يشربون. السيد هنا حاضر، صفاء الحباب ويقطع اقطع، والحلوين صفاء الناصريه، احلى شاب بالمشخاب. يعني واحد عراقي، واحد وطني عربي عمو امير. لسه ما وصلت للعالم. سوي خدام وليس حكام. طبعا الان بياسر وناصر واحلى group واحلى عراقيين مرتبين الغالين. اهلا وسهلا عمو امير. حجي عقيل، خال العزيز. طبعا باقي ال group ايضا منتشرين بعد ما زاروا ان شاء الله ياسر وناصر. وراها ان شاء الله نروح البستان العسل، وراها نتوجه الجبل كوسنجي، ياخذون شويه هناك سيلفيات وصور، والامور طيبه ان شاء الله. ان شاء الله طيب. الله بالخير، يوم جديد وصباح جديد ايضا مع الناس الطيبين واخواننا العراقيين المسافرين الغاليين، تعرفنا عليهم بهاي الرحله. طبعا الشهر الخامس الاجواء كلش full، جاي تمطر شويه والهواء كلش طيب. اليوم راح نغادر رشت ان شاء الله ونتوجه لتشالوس ونواصل بعد الفاصل. طبعا يا اخوان، انا ومحسن وال group مالتنا الان رايحين وين اغا محسن؟ ان شاء الله رايحين الى رامسر، نما كابرون، موتلغو، جالوس ان شاء الله. احنا كنا وين اغا محسن؟ رشت، ماسوله، سد الزواج، قلعه رود. قلعة رود الخان. وبعدها طبعا راح نتوجه يا جماعة الخير، طبعا فندقنا موجود تشالوس، واحد من اجمل الفنادق الحقيقه. غير هذا ال group متونس. طبعا اليوم الشهر الخامس، امطار موجوده، الجو خرافي بصراحه، ربيع، يعني جو اكثر من رائع الصراحه. استمتعنا مع جروباتنا الغاليين الصراحه. وان شاء الله بعد بكره نتوجه الى مشهد. اذا هو هذا البرنامج مالتنا. هذا مشابرون عندنا اصبحت. ليش اللي مشكورة؟ تمام زين هذا. من هذا اللي هاي الشوارع الشاه مسويها شارع. شيء من هذا ما سلم بعد من هنا. 300 beraber uygun. انا حاضر. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا هاي فنادقنا يا اخوان، شوفوا هاي النفرين، هاي النفرين شوفوها شمال ستون وطبيت، غرفتين النفرين وصالة، مطبخ موجود، ماعين موجود، شاي موجود. هاي بعد هنا هم سرير، صالة، ماكو هيك فنادق. تمام. وهاي الفنادق مالتنا شوفوها يا جماعة الخير. ها الان پس توی هتل دیگه این سمت چپی هست نه؟ سنت چاب سنت راس وخدمتكم عمو امير. تمام. طبعا هذا الجروب كله سعره ب 300 ألف دينار، وخاف يقابل للزيادة فيزود 25 أو 50 ألف لأن أكو صعود الآن بشهر الخامس، الجو مو طبيعي. محسن يعني خلاص. محسن شنو رأيك والله الفنادق بالفنادقنا؟ اللي موجوده في شمال ايران، يعني ما رحلات عمو امير ما افتكر احد هيك يجيب مكانات. هاي شوف هاي الطابق الورا، هاي البلكونه وهاي الفنادق مقابل البحر والجبال والاشجار. 200 متر عن البحر يا اخوان، وبخدمتكم جروباتنا هنا اجيت سكنتها. ونواصل محسن بعد ما ادري شنو الفاصل، بعد الفاصل، واحنا خدام وليس حكام. يعني تو طبينا بعد. سكننا الجماعه ان شاء الله وخلص. ما انت ليش تقعد هنا؟ ليش ما تقعد بغرفتك؟ هسه اروح بغرفتي. هاي الغرفة بس يعني الطيتية. ما قاعد هسه. لا تشفيني شرك نتغدى أنا. ابد، تشفيني شرك خابره هذا خليه يجيب لنا أنت تطبخ له انا. خلي لا انا هسه ما احنا ما نطبخ نطبخ غير من شيء. برا العاد. اي نجيب دجاجه دجاجه تكفي لاطعام رجلين بالغين ان شاء الله، ان شاء الله. وبخدمتكم. طبعا يا اخوان وهذا البوفيه المفتوح مالتنا، شوربه درجه اولى، مقانق، ايضا شوربه اخرى، خبز نوعين، طماطة خيار، وعصير، عصير ايضا نوعين عصير، هذا خيار درجة أولى، هذا خلصنا لو هذا درجة أولى. وهذا هنا يا جماعة الخير اللي هو يعني مربى، شاي، عسل، جبن وبيض. وشكرا لتواصلكم، وجروباتنا هنا حاضرة وبخدمتكم. منو با خودش ببره. بخونم نغمه خوش بده. ما شاء الله ازدحام فول اليوم، نمك عابرود، جو مو طبيعي راقي. شنو الوضع؟ زين؟ زين؟ انت ورد بعد قلبي. نمك عابرود، الجو فول الصراحة مو طبيعي، خرافي. جروبات عم أمير الآن متوجهة إلى أعلى القمة نمك آبرود، تقدرون تتونسون وتفترون هنا يا جماعة الخير. نمك آبرود اليوم فول من كل شيء يا جماعة الخير، الجو مو طبيعي، ازدحام شهر الخامس يعني مو طبيعي بصراحة، أجواء راقية جدا. هاي الكافتريا تقدر تجي لهنا تاخذ كوفي اي شيء. يابا ازدحام مو طبيعي، يعني تخيلوا احنا فوق الجبل، شوف ما شاء الله ايش قد ناس. وين راحوا هم؟ ما تقول لي الجماعة هاي الدببة هنا محنطين هين. لأن دببة حقيقية يعني. وحنطوهن. الحبابين، شو اسمك انت؟ مهند. مهند، احلى شاب، احلى شاب، احلى شاب، خلي يفوتون، خلي. احلى شاب بالمشخاب حقيقه. الان ابن مك خلي يفوتون. واعطينا مجال، اعطينا مجال، ترى تسولف، اعطينا مجال سولف، اعطينا مجال. رايحين. والله. احلى عمو امير. اكو احلى من ال group مالتي بشرف؟ يجوا يا عمو امير. الحقيقة احكي بدون لان انت لا تجاملني. انا اول مرة اجي. عمو امير number 1، عمو امير. انا اول مرة اجي. حسين شنو؟ انت معدي سفراتك full، واحد على واحد. لا والله. اي والله العظيم. شنو يعني واحد على واحد؟ يعني درجه اولى، انت ما تعرف. واحد على واحد. لا، عبالي بالباس ما بي مكان يعني. يعني طالب العراق شلع من زاخر البصر. ورد عمو. والله جاي هاي جاي تشتغل. لا بس والله حقيقة جنة الفردوس ما شاء الله، هنا الشمس ما تطلع فوق كلكم. ليش كذب؟ مو هاي وراك شمس؟ ليش كذب؟ ها؟ لا طالعة شوية طالعة. اليوم الايرانيين مهوسين هوسه مو طبيعية. احنا مجموعتنا نسوي. دفعت الجماعة ابو عباس وجماعه، قلت لهم روحوا للايرانيين خلي ارقصوا وياهم وهاي. يلا يلا. يلا ابو میخوام فیلم بگیرم، یه دفعه اگه شروع کردم همه جیغ و داد. آقا صبر کن، صبر. صبر کن، صبر کن. بگم صبر. یک دو سه همه جیغ و داد. یک دو سه. والله عز... की जिंदगी है अच्छी है अच्छी है, प्यार मेरे हो जान है। عافية. प्यार मेरे हो जान إيه. जो बलद की जिंदगी है अच्छी है अच्छी है. انا واغا محسن نزلنا كابتشينو، سعرها يا اخوان 21 تومان، يعني تقريبا 1500 لو 1000 دينار. هاي مو 1500، 1500 لو 1000، ايه 1000 دينار تقريبا، 1000 دينار. محسن الحباب خلي يشربون ما طول. هم طيب. قربات عمو امير الان ابن مكابرود يا جماعة الخير، نازلين لي جوا. اعلى قمة جبل بالعالم، هذا البحر وهاي. اي والله شوف المنظر هنا ما شاء الله، الاجواء خرافية. طلع تليفونك صور سلام، انت ما تصور؟ والله عمو امير عاشت ايدك على هاي الجيه وعاشت عاد ايدك على قلبي هاي انتو. المناظر. جاي سابقا؟ لا جاي. احنا جايين ويا عمو امير، ما نجي غير ويا عمو امير، لان هو يجيب لنا للمناطق اللي احنا نريدها وعلى ما عين الرجال. بعد قلبي. ما يقصر. اي بالنسبة للفنادق، بالنسبة لهاي على طبعا هاي هنا بساحل موتلقو يا جماعة الخير، قروباتنا وبخدمتكم هنا ركوب الدراجات وايضا البحر. الابراج الكبار مالت موتلقو، ومن بعد نمك ابرود التلفريك الكبير والصغير صعدناه، توجهنا الى موتلغو يم البحر. إيه. عندكم 4 ساعات 3 ساعات هنا ان شاء الله، بعدين نتوجه للفندق. طبعا ذول الحبابين بشار افندي زائد احمد الحباب احلى شاب المشخاب. ها شباب. وايضا مهند موجود وسيد براق ايضا موجود. ذولا راح يصعدون وين؟ باراشوت. بالباراشوت. حيل احكي وين؟ بالمنظر. باراشوت. شنو المنظر؟ بالمظله. بالباراشوت راح يصعدون. هاي ما اقطعها، هو علي ما اقطعها، راح اخليه عود اقطعها عن بالك. هو انا كيف عليها هاي ها؟ وهذا الباراشوت راح يصعدون به اخوان، صعدهم لي فوق ان شاء الله. اي لي فوق صعدهم. انا كيف بساعده هو؟ اي بس هو صدق حلو هسه، والجو فوق حلو. انا صعدت بيه قبل فترة، يعني صعدت بيه بجزيره كيش، كان كلش راقي الصراحة. جزيرة كيش راقي. اي هسه هنا الهواء باسطنبول 100 دولار. ايوه حاليا 100 تومان. يعني بلاش، صح لو لا؟ لا تطلع اقل من 10000. اي اقل من 10000 دينار. 100 دولار باسطنبول. على كيفك. اللي بالعراق هذا الباراشوت 130 الف يردونه، مو صحيح؟ بيش؟ 130 والله. اي 130,000 صح. غالي غالي. هنا بلاش، يعني فرصة انه تصعد بالباراشوت، تركب الخيول، تركب الدراجات، عرفت؟ بس الاهم من هذا يا استاذ احمد، كون ما تركب شنو؟ ضميرك، مو؟ ان شاء الله نصعداك بالبنكه. ضميرك يقول لي صعداك بالبنك. يلا يلا. طبعا نص ال group نزلوا هنا ياكلون. هسه مثلا سلام يسحق فاصوليا وتمن انا ایرانی تمام. ايراني، وهنا همات. هر کی اومد ایران مستقیم میاد کبابی امیر خان. وهاي هنا اخذ سفري. تمام. الحجي ابو مهند جاي يشوي. خلي ياكلون ما طول عمهم. طيب هنا طبعا كبده موجود. يقول لك خبز خبز ماكو. ايه. ها ابو عباس يجيب لك تمن ودجاج بعد. لا بالدجاج. كل هذا يا اخوان ب 100 تومان، 6 صياخ كبده 100 تومان ببلاش يعني. خلي ياكلون ما طول عمهم. طيب طبعا ال group متجمع هنا غرفة عمو امير. منو الغلب احمد؟ منو الغلب؟ ملص ملص. ملص وعلي. طير اول طير عندهم اخذته من عندهم. المشكلة مو هنا. طب انت واحدة وين حطت البطل كلها؟ من نازل؟ من نازل؟ ها هو اكو يا هل ينزل برايكم؟ انت تنزل؟ لا هاي ربحنا عمو امير. طبعا بستان العسل، ابو علي قاعد، ابو عباس حاضر، والجماعة خذوا عسل ما شاء الله كلش كلش هواية، عسل درجه اولى وحشي من هذا الزين، وخلي ياكلون ما طول عمهم. طيب وايضا ابو عباس حاضر هنا مستانس. بالعافية ما دام عمو امير طيب. لا بخير. لا لا بخدمتكم، احنا بخدمتكم بستان العسل. وايضا هنا ناس قسم من ال group طلعوا، والجماعة يصبون شاي هنا، والجو كلش راقي. وهنا يبيعون ايضا كل شيء موجود، الزرش موجود، وهاي طبعا يستخدمونها للمرق اخوان، كل شيء. مثلا شوفوا ها شلونك؟ الحمد لله. لك هاي البنية شو اسمها بنتك؟ علي نور. علي نور. وعلي مو انت مسميها؟ المرأة. هاي خوش. وهذا احمد الكعبي ايضا هنا حاضر. احسن بستان عسل موجود يم ناصر ياسر وناصر. ارقى واحسن حمله وحمله دار ترتاح وياه بالسفر هو عمو امير. بعد قلبي انت. إيه بعد قلبي. شنو هاي؟ هاي وحده جبت بس؟ لا بعد لا تجيب لي. اقتصاديين. اقتصاديين صدق بكل شيء انتم. اي عافية عافية ابراهيم. وهذا ابراهيم هم هنا. طبعا الان يا جماعة الخير متوجهين الى جبل كوسنجي، وهذا group نا بالخط الواحد حاضرين هنا. محسن، ها محسن شنو الوضع؟ والله الحمد لله هسه متوجه. قبط الباص full. محسن قاعد على الرصيف يصيح خوش خيار. محسن قاعد على الرصيف يصيح شنو؟ خوش خيار؟ ها؟ وهاي group ات عم امير وصلت الجبل كوسنجي، واحد من افضل الاماكن السياحية حقيقة. طبعا هذا الجبل متكون من شلال. والامور طيبة ما شاء الله. ايه مو هاي اكيد. طبعا يا اخوان، هاي فنادقنا اللي تشوفوها 4 نجوم ما شاء الله، بي طبعا المطبخ، الغرف full درجة أولى من كل شيء، يعني غرف مو طبيعية، تكييف مركزي، تمام. ماكو هيك شيء، فنادق 4 نجوم. لو اراويكم البوفيه راح تتفاجئون الصراحة، كله full. هاي ام 3 نفرات، شوفوا هالغرفة، هاي ام 3 نفرات، صالة، غرفة، هاي بمشهد اخوان. تحت شعار خلي ياكلون ما طول عمهم طيب، الاكل الزين ويا الشباب واللمة الحلوة، سيد براق والف عافية. طبعا يا اخوان، انتقلنا من ذاك المكان لهذا المكان لان على مود نشرب شاي، يجيبوا لنا شاي، اجواء خرافية، مكان راقي، يعني انت قاعد والماء يجي من جواك، قاعد هنا والماء يجي من جواك. شلون المكان هذا سيد؟ سيد لا بالله قعدون والماء بصفكم من كل الليل، راقي وحلو كلش حلو، وعاشت ايدك وخدمتكم. وين نقعد بهاي؟ وخلي يشربون بعد ما اكلنا ذاك الاكل الطيب، خلي يشربون ما طول عمهم طيب. حاضرين الشباب والاخ نارجيله، عرفت وين هاي؟ جيبها هذا القلاصات هاي. هذا يا اخوان نبات يسمونه، النبات افضل من القند يجيبونه، وايضا بعض الحلويات وتمر زهدي عراقي اصلي مال الغنم الاصلي. حمودي موجود هنا والشباب، والف عافية. طبعا الان هنا والاكل الزين مع احلى اكل موجود، خالنا العزيز يسوي هنا ما شاء الله. الحجي اغا حسين هنا هم مدير موجود.